النهاردة ميعادنا مع أول فيديو في سلسلة معلومة عن الماشي، واللي هنتكلم فيها عن نقطة واحدة بس بشكل مبسط وسهل. أي حد بيربي فراخ التسمين البيضاء أكيد مرت عليه أيام صعبة بتكون حرارة الجو عالية وفجأة تلاقي الفراخ نفقت، خصوصا الأحجام الكبيرة، وبقية الفراخ قطعت أكل وفاتحة بقها وبتنهج وصوت تنفسها ونهجانها شغال الله ينور. ده لو ما كانش صاحب المزرعة مستعد ومجهز نفسه ومزرعته للظروف الصعبة دي. تعالوا بقى نشوف هنتعامل مع المشكلة دي إزاي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا محمود عوض وأنتم بتتابعوا قناة العيادة البيطرية. والنهاردة أول معلومة على الماشي هنتكلم عن إزاي تقلل الإجهاد الحراري على الفراخ. لازم نخلي بالنا من التالي. أول حاجة قبل التسكين، تأكد إن مزرعتك مؤهلة تشتغل في الصيف وفيها شفاطات ومراوح وخلايا تبريد، ولو مفيش في المزرعة الأدوات دي بلاش تشتغل في الصيف أحسن. لو عندك خلايا تبريد وشفاطات لازم تعمل لها معايرة لشغلها بحيث تكون قادرة على تغيير الهواء مرة كل دقيقة على الأقل، ولأن كفاءتها ممكن تقل من سنة للتانية مع كثرة الاستخدام. تاني حاجة قبل موجة الحر، هنتابع النشرة الجوية يوميا، وده أصبح سهل جدا من أي موبايل حديث فيه تطبيقات لتوقعات الطقس لمدة أسبوع على الأقل، علشان تقدر تستعد كويس وتخفف من التأثير الضار لموجة الحر على مزرعتك. ولأن موجة الحر المفاجئة مع عدم الاستعداد لها مشاكل كتير أنت في غنى عنها. لو عندك وزن كويس بيع قبل موجة الحر علشان تخفف التزاحم والإجهاد الحراري. الجهاز التنفسي للطيور هو الطريق الوحيد للتخلص من الحرارة الزايدة، لذلك حافظ عليه سليم وقوي، وعالج أي مشاكل تنفسية قبل موجة الحر. اعمل صيانة للشفاطات والخلايا والمراوح، وزود عدد السقايات بنسبة 25% عن العدد الطبيعي. الصبح بدري قبل الحر هنرش مية باردة على الحوائط والسقف من الخارج وحوالين العنبر، ونستخدم أدوية الإجهاد الحراري من الفجر علشان تشتغل بدري وما نستناش لفترة الحر. هنحط تلج في المية من الصبح بدري وطول اليوم خلال فترة الضحى وقبل ارتفاع درجة الحرارة. خفض مستوى السقايات وتزويد المية لتشجيع الطيور على الشرب، ورفع العلف قبل الحر ب3 ساعات، لأن الحرارة الناتجة من تناول العلف بتصل ذروتها خلال 3 ساعات. لذلك بلاش تتأخر في رفع العلف لحد ما الجو يسخن، لأن ده غلط. من الأفضل رفع العلافات وبلاش تفضيها وتسيبها على الأرض، لأن تعليقها بيوفر مساحة على الأرض وبيزود توزيع الهواء وبيقلل إحساس الفراخ بالحرارة. أثناء ارتفاع درجة الحرارة في فترة الظهيرة هنتحرك وسط الفراخ علشان نقومها ونحرر الحرارة المختزنة تحتها، بشرط إن ده يتم بهدوء وبدون تهييج أو إثارة للفراخ. وممنوع الحركة لو لقينا الفراخ ما بتتحركش بعيد عننا واحنا ماشيين وسطها، أو لو لقينا راسها ممدودة على الفرشة. ممكن نضيف بعض الزيوت النباتية لمية الشرب لتعويض نقص سحب العلف، ولأن تأثير الزيوت الحراري ضعيف. بعد العصر لما الحرارة تبدأ تنزل ابدأ في تنزيل العلافات، كده الفراخ قدامها المية باستمرار، ونزلنا العلف وتغدوا والحمد لله. لازم بقى يريحوا شوية بعد الغداء، علشان كده هنطفي النور من المغرب للعشاء لمدة ساعتين، لأن الإظلام له تأثير مهدئ للطيور وبيساعد على التخلص من الحرارة وبيحسن سحب العلف والتحويل. ونراعي قبل الإظلام تحريك الفراخ حركة خفيفة للتخلص من الحرارة المختزنة تحتها وتبريد الفرشة وصدور الفراخ. المية فيها تلج وأدوية الإجهاد الحراري والمراوح شغالة بالليل للتخلص من الحرارة الزايدة، ونساعد الفراخ تستعد ليوم صعب تاني إذا كانت الموجة مكملة كام يوم ورا بعض. لو استمرت الموجة أكتر من 5 أيام الفراخ بتتأقلم مع الحر، وساعتها هندي أدوية الإجهاد الحراري والتلج بالنهار فقط. أخيرا الأدوية، لا يفضل استخدام بعض المضادات الحيوية خلال الفترة دي زي الإنرو والسيبرو والنوروفلوكساسين، لأنها ممكن تسبب مشاكل كلوية مع الجفاف الموجود بسبب الحرارة. هنضيف بعض منشطات النمو اللي بتحتوي على البكتيريا النافعة للحفاظ على التوازن الميكروبي للأمعاء، وممنوع إضافة الأسبرين لو عندك جمبورو أو كوكسيديا. ولا يفضل استخدام الأدوية الغير مستساغة في الفترة دي لأنها هتقلل شرب المية، وإذا كان لابد منها هنضيف معاها محلول سكري زي العسل الأسمر. وما تنساش تستشير الطبيب المتابع معاك وخد النصيحة من أهلها، وربنا يسترها معاكم وتعدي موجة الحر بسلام. وبكده نكون خلصنا معلومة النهاردة عن التعامل مع الإجهاد الحراري في الطيور، خصوصا طيور التسمين، وأشوفكم المرة الجاية على خير.
ما تنسوش الاشتراك في القناة علشان توصلكم الفيديوهات الجديدة أول بأول، واسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله.